شكرا. يما رمضان كريم عليك، فدوى لعمرك، الله يخليك، الله يسلمك. انت تعبانة؟ انا عندي هديه لك بسيطة بمناسبة شهر رمضان، هاي 250,000. احنا برنامج بين اهلنا، فدوى لعمرك. لو روح عمرك كان اروح من MBC عراق، هاي 250,000 هديه الك بشهر رمضان. okay يما؟ الله يسلمك. يما ادعي لنا. وحيد وراح مني.